صافي حمزه، شفتك باغي دي champion انت. لا، انا كنشوف، انا ما عنديش باش ندي اخويا نبيل، فهمني، انا ولكن راه تنتقاتل. عندك 3 points ما بينك وبين الاول. تنتقاتل اخويا نبيل، l'effectif باقي عندي عندك la شويه. chance ما ديرش champion. l'effectif عندي شوية متحتح، عندي الوليدات يلا بداو ولكن عندك تيفيقوا. واحد la chance اخويا. عندي شي وليدات يلا بداو تيفيقوا، عندي مدرب trois. تيتقاتل مع ال groupe، فهمتيني. عندك 3 points حمزه، وعندهم ماتش بيناتهم. عندهم بيناتهم بركان و les FAR. والله يسر، هادشي اللي كاين. الله يعادلهم. ميسي عارف راسو جاي يدير. الله يخسرهم وخاصك بجوج. تربح اخويا حمزه يعقوب منصور. وانت يعقوب منصور وما صعيب. وما صعيب. يعقوب منصور. oui. ما صعيب. يا في تيرانهم يا في تيرانك، ديما ديما صعيب. خاص ربحتي يعقوب منصور تبقى في غادي في la course تقدر، ولكن لا تجيب شي résultat بحال شي ماتش اثنين ولا خسرتي، الله يحفظ، راه صافي ها ودع. اودي انت كتشوف les choix عندي limités اخويا سعيد، عندي لعابه مبليسين، عندي لعابه مابقاوش دايرين. بلاتي حمزه. بزاف ديال ولكن الامور حمزة أصاحبي. شوف، نقدر نقول لك واحد القضيه، نقدر نقول لك والله نقدر ولكن نربح. ولكن مع نبي شفنا شوية الرجاء. شتي الروح. شفتي الروح اكثر، فهمتي. شتي الروح. هما راه نفس les choix. شتي la discipline. هما اللي عندك. شتي la discipline، شوية د la verticalité، بنادم تيقلب على ال poteau واخا ما كايناش جوده اخويا سعيد. ما بقاش داك البيق بيق وتبقى. ما كاينش داك ال rythme المطحطح، فهمتيني اش بغيت نقول لك. تبقى تدور فيها تدور، صافي سير وقلب عاوتاني ديك la possession stérile، فهمتيني، ما كت ولينا كنشوفوا الدراري كيدخلوا كره وكتسنى عاوتاني وتريكوبيري، فهمتي، صافي شويه، ما كاينش، ما عندكش des choix صحاح. la ligne ديال la défense ديالك من بعد ما كانت صحيحه وكانت هي مصدر الامان ديالك، دابا ولات شوية مريضه، فهمتيني اش بغيت نقول لك. ما بقاتش بنفس. عندك العملود تبارك الله كيدير ماتشات مزيانين وكيجتهد بزاف. وكيماركي. الله يعطيه الصحه. كنتمنى ان شاء الله على ان نستافدوا من هذه المباريات اللي عند الخصوم، و surtout تبقى تربح. والماس اليوم راه الدراري داروا ماتش كبير، والله الا تقاتلوا تبارك الله، ما بغاتهمش الكره. واخا عندي بعض العتاب على الادارة التقنية حتى هي، على quelques choix، على واحد التحفظ وعلى طريقه اللعب ولات. عندك السوبر بن جديدة كيقدر يفك لك الماتشات اخويا نبيل، فهمتي، الله يعطيه الصحه. Mais كنتمنى ان شاء الله على ان الدراري يداركوا تا هما هاد les deux matchs هادو اللي جيو ماتش.